السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر كاع المتتبعات ديالي، كاع اللي كيساندوني وكيدعموني، كنشكرهم بزاف. وبلا ما نطول عليكم، دابا راه جبت معكم هاد les baguettes، راه كيجيو هائلين. ها نتوما كي كيجيو، ها خاطر كيجيو مفشفشين بحال شي كرواسون، كيجيو زوينين بزاف. بسم الله، نبداو دابا بالطريقة والمقادير. بالنسبة للمقادير، عندنا 3 الكيسان ديال العنبه ديال دقيق القمح الكامل، غير هو حيدت منه ديك النخاله الغليظه، بقات ديك الحمراء. ها هي ثلاثه. كتشدو تغربلو، تحيدو ديك النخاله، تبقى غير هاد الحمراء والدقيق. وثلاثة ديال ال force، نفس الكاس باش عبرتو هنا تعبرو هنا، ديال العنبه تاهما. وعندنا معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية ولا المعجونه، معلقه صغيرة ديال السكر سنيده، سكر سنيده، والملح على حسب الذوق، تقريبا معلقه صغيرة ولا اقل، ومعلقة كبيرة ديال الزبدة عامره، وكاس ديال الحليب معامر الصغير دافي، ومعلقة كبيرة ديال الخل الابيض. ها هو دابا غنخلطوا المقادير كلها. دابا نديرو الدقيق القمح كامل، force، دقيق ابيض، النواشف كاملين، معلقه كبيرة ديال الخميره الفوريه، السنيده معلقه صغيره، سكر سنيده، الملح على حسب الذوق. بغا يديروا حتى ما كياكل عندهم مشكل في الملح، ما كيدير المسوس يديروا مسوس، كيجي زوين. معلقه كبيرة ديال الزبده، معلقه كبيرة ديال الخل الابيض، ها هي نديروها مع الحليب صافي. وغنعجنو بالماء دافي. غندير راه كاس الحليب، الكاس ما غاديش يكفينا العجينة. المهم غنعجنوها بالماء دافي ونوريكم كيفاش. ها انت ما ديروها في العجانه ولا تعجنوها بيديكم، اللي ما عندوش عجانه ولا بغاش يدير العجانه ديرها بيدك، دلكيها مزيان صافي. انا غنقول لكم شحال ديال الماء خداها. ها هي كي جات، خدت مع دي كاس ديال العنبه، كاس عامر وكاس الاخر نص، قولي بحال كاس ونص اللي خدات ديال العنبه. ها انت ما تكونش جارية بحال هكا، تكون شتيها ما تكونش جارية وما تكونش قاصحة. ودابا غنغطيوها نخليوها تخمر. غندير لها دابا غنغطيها، نديرو لها السلوفان ونخليوها، نخليها تخمر ونرجع معاكم. ديروها في شي بحال دابا الحال بارد، ديروها في شي مكان دافي. ها هي بعد ما خمرات شتيها، ها هي انت راه كتجي ماشي مرخوفه، هي هذيك في ما كتجيش مرخوفه بزاف، فهمتي. دابا انا غندير الدقيق باش دابا نديرها وغادي نلولبها ونرجع معاكم. اما بعد ما لولبتهم غنديروا لهم بحال هكا، بقاو مستمرين هكا، ما تقرصوهمش بزاف باش ما يجيوش هابطين. ها هما ترشوا شوية دقيق وتدهنوا كيجيو. انا غنستعمل بحال هكا. شوف ها هي نعاود معكم الثانية. سدوا هنا العجينة، ديروها هكاك وكتفلحوها. التفليحه هي كلشي، هادي باش كتفلح، تفلحوا بحال هكا. انا غنستمر عليهم بحال هكا كاملين ومن صافي. نعاود معاكم وحده اخرى، تفلحوها بحال هكا، شي عويد ولا صافي، تغطسوا في الحليب وتفلحوا. انا غنستمر بحال هكا ونرجع معاكم. دابا من بعد ندهنوهم بالحليب، ندهنو بحال هكا ونرشو شوية اللي عندكم، خشخاش ولا اللي عندكم. انا درت شوية داك الزنجلان وشوية زريعه الكتان هكا، ها شوية شوية. بعد ما عجناهم وصايبنا ماما، دابا راه غنغطيوهم ونخليهم تيخمروا. من يخمروا نطيب، من نكون نطيبهم انا نرجع معاكم. ها هو بعد ما خمر غندخلوه الفران، يكون الفران سخون على 200 درجه، ومنين ندخلوه نديرو 180 درجه. ها هو تبارك الله كي كيجي، راه كيجي هائل وغزال، جربوا راه يعجبكم الوليدات الفطور وكل شيء. انا نقطع معكم وحده. هانتوما راه كيجي، شوف كيجي فشفش، كيجي بحال كرواسه، راه كيجيو هائلين بحال شي كرواسون، بحال تفطروا بهم الصباح الوليدات اللي ما كيبغيوش يفطروا، راه زوينين وكاع، واخا يبقاو ولا بردوا غير سخنوهم وفطروا بهم، شوية الفرماج اي حاجة ديروها فيهم كيجيو زوين. ما تنساوش تدعموا القناة باش يوصلكم كل جديد.